السلام عليكم. اليوم معنا شرح Alight Motion، كيف تعرف تصير تصمم تصاميم كثير حلوة. أتمنى إذا عجبكم المقطع تحطوا like، وإذا ما عجبكم تحطوا like، وإذا مش مشتركين اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. شكرا للمشاهدة. خلينا نفوت هسه على البرنامج. طبعا فتنا على البرنامج، اختار حط على هاي الدائرة زائد إنشاء، نختار نص، تمام. طبعا هاي تغير اللون، هون حجم الخط وهون نوع الخط، وهاي يمين أو شمال أو بالنص. نحط الثلاث نقاط اللي هون، نحط ملائم حجم الشاشة، ملائم حجم الشاشة. طيب مدتها ثانيتين، هاي نروح بالنص حسب السرعة اللي بدكو إياها، إذا بدكو إياها انتقال شوي شوي مثلا، نحط على الثابتة من هون، نروح نرجعه نكبر. هسه بنكبس على هاي الإشارة زي المثلثين معكوسين، بنسحبها لبداية الفيديو، نروح على الآخر نضيف واحدة مثلا نصغر، نكبس ونرجعها نقدمها إلى آخر الفيديو. طيب هسه هاي النتيجة صارت، نكبس عليها تأثيرات، إضافة تأثير، نمشي تحريك وتحويل، هيها فوق، ننزل تحت نختار تذبذب. طبعا الزاوية 45، تحرك الكلمة تجاه الزاوية 45 زي ما انتم شايفين كيف صار تحركها. مثلا نختارها صفر الزاوية، بتصير لفوق ولا تحت الكلمة. طيب نكبر الحجم شوي، ممتاز هيك صار معانا. طيب مثلا بدنا سمايلات من ورا تيجي، نختار صورة بحط لكم إياها بالوصف، في أكثر من سمايل. طبعا بنحطها تحت الكلمة، نكبس عليها، تمام، نكبس عليها تأثيرات، إضافة تأثير، نمشي لحد ما نوصل على داكن قناع مفتاح، نكبس عليها، ننزل مفتاح لمع، نكبس عليه، نشوف هيك مبينات شوي. هاي خليها هون، نزيد الريشة شوي، اختفي هيك، لا. طيب بنحطها تحت الكلمة عشان الكلمة تيجي فوق السمايلات، مش السمايلات فوقيها. نروح على الكلمة، على الثلاث نقاط اللي بالزاوية، تكرار العنصر، كمان مرة تكرار العنصر، نكبس عليها على الثاني طبعا، نمشي نمشي نلاقي ضبابية، نحط fast box blur، نخلي قوتها 300 تقريبا، تكرارات 5، نغير لونها، تحرير النص طبعا بدكم تغيروا اللون. هنا عندي. نرد نكبس على الثاني اللي عملنا عليها الانتقالات هسه، تكرار النص، نروح على الأخيرة، إضافة تأثير، نمشي على الضبابية، طمس باتجاه، نحط القوة على الآخر أو حسب ما بتحبوا، الزاوية مثلا اللي بدكم إياها، نحط على اللون، على تحرير النص لون، غيرنا اللون. نروح على سمايلات، صورة، تأثيرات، إضافة تأثير، طيب بنروح على الصورة الأولى اللي هي السمايلات، تأثيرات، إضافة تأثير، نمشي نروح على تشويش والتشويش، تشويه والتواء، ننزل تحت إطارات مرجانية، نسكرها. طيب بنروح على الصورة الأولى، تحريك وتحويل، أول واحدة بنضيف نقطة بالبداية، بنروح على النهاية بنضيف كمان نقطة، وبننزل الشاشة، بنرفع الشاشة لفوق. بنقدمها للآخر، نروح على بعدها نفس العملية، تحريك وتحويل، نضيف نقطة، نرد نضيف كمان واحدة، نطلعها فوق الصورة، كفي. بس طبعا لهون نكون وصلنا لنهاية التصميم. بتمنى إذا عجبكم المقطع تحطوا لايك، وشكرا.